أهلا بيكم. معاكم دكتور أحمد الشيمي في حلقة من حلقات زيارة إلى المتحف المصري. إحنا في الحلقات ديت بنحاول ننقل لحضراتكم الكلام اللي كتبوه المصريين القدماء، وحبوا إنه يوصل لكم في الجيل عبر الأجيال لغاية لما يوصل إلى جيلنا الحالي. في الحلقة ديت هنقدم لكم آه، نص من نصوص تقديم القرابين. اللوحة ديت بترجع للأسرة الحداشر. الأسرة الحداشر ديت بتبتدي من 2134 سنة قبل الميلاد، وبتنتهي في 1991 سنة قبل الميلاد. يعني اللوحة ديت اللي شايفينها قدامنا عمرها 4000 سنة. بنشوف الألوان اللي موجودة عليها كأنها لسه مرسومة امبارح. طبعا بتتميز اللوحة ديت إن فيها اللون الأخضر. اللون الأخضر ده كان بيتعمل من صدى الحديد، وكانت تركيبته غالية، وعلشان واحد يشتغل بيها لازم يستأذن الملك. اللوحة شايفينها بتضم آه، صاحب المقبرة، وهو اسمه أمين محات، وأمه وكان اسمها يي، وأبوه اسمه إنيفنت، وأخته اسمها حبتي. طبعا بنشوف في اللوحة مائدة القرابين. محتوياتها بتضم آه، أواني حفظ البيرة. يعني كانوا يقدموا من ضمن القرابين البيرة. بيقدموا كمان لحم البقر، وطبعا أفضل حتة منه هي الخبش اللي هو كتف البقرة. آه، وطبعا في لحم طيور، وفي طبعا خبز موجود. طبعا بنشوف مائدة القرابين طبعا بتفاصيل والزخرفة اللي موجودة عليها. بنشوف الملابس اللي لابسينها آه، أجدادنا المصريين القدماء. طبعا بيهتموا بالزينة في قلائد. قلائد ديت سواء بيلبسها الرجال أو النساء. في كمان حاجة زي الغوايش موجودة برضو، زي ما بيلبسها الرجال بتلبسها النساء. وفي حاجات زي الخلخال طبعا دوت بتلبسها النساء. طبعا الملابس واضحة إن الراجل بيلبس ملابس بتغطي من أول السرة لغاية تقريبا فوق الساق، فوق الركبة. الستات بتلبس ملابس من أسفل الصدر إلى آخر قصبة الرجل. طبعا هنا بنشوف بقى الشعر الطويل بتاع النساء، بنشوف شعر قصير للرجال، بنشوف الأب مربي دقنه. طبعا من ضمن الحاجات الملحوظة الغريبة إن ملابس السيدات كانت تبتدي من تحت الثدي. وطبعا كمان مصر القديم يعني كان راسم الثدي بتفاصيله. وموجود الكلام ده فين؟ موجود في مقبرة بيلتمس فيها الرحمة للمتوفي. معنى كده المصري القديم ما كانش عنده مشكلة في أجزاء الجسم اللي تبان، وما كانش عنده غضاضة إنه يرسمها. وهي ديت كانت الحياة الطبيعية اللي بيعيشها المصريين. طبعا لما نيجي نشوف كمان يعني مدى الحفاوة
والحرارة اللي موجودة ما بين الابن والأم والأب. طبعا في وضع تكاتف ما بين الأب والابن، ووضع حنو ما بين الأم والابن، وأخته جاية حاطة إيديها على صدرها، رمز للحب والعرفان لأخوها. كان ترابط أسري جميل للغاية. لما نيجي نشوف النص بيقول إيه: إماخ خير وسر دي اف برت خرو تي حنكت كا آبد نيماخو. دوت هو أول نص بيبتدي من ناحية اليسار إلى اليمين، وبنعرفه من اتجاه النص. إماخ خير وسر، النعيم بالقرب من أوزوريس. دي اف يعطي برت خروه، قرابين ابتهال من التي والحنكت والكا والآبد، من الخبز والبيرة ولحم التيران والطيور. ني إماخو للمبجل. يبقى كلها على بعض: إماخ خير وسر دي اف برد خرو تي حنكت كا آبد ني ماخو. يعني النعيم بالقرب من أوزوريس يعطي قرابين ابتهال من الخبز والبيرة ولحم التيران والطيور للمبجل. نيجي بقى نشوف مين هو المبجل. هنعرفه في النص اللي بيبتدي من اليمين لليسار، ونلاقي برضو برت خروج تي حنكت قائبد ني إماخو أمن محات ني إماخت إي. يعني برت خروج قرابين ابتهال، تي حنكت قائبد خبز وبيرة ولحم بقر وطيور. ني إماخو للمبجل أمن محات. فهنا عندي آدي أمين محات هو المبجل اللي انتهى بيه النص الأولاني. وهنلاقي كمان إن اللي عمل النص تقديم القربان، لقينا إن أمين محات فوقيه على طول اسمه. يعني برضو كان راسم اللوحة فنان بل عبقري. طيب، وصلنا لأمين محات، وبعدين ني إماخت إي. وطبعا كان المصريين القدماء ما عندهمش حرف العطف واو، فهنا بيقول ودي المبجلة ني إماخت إي. وإي برضو هنلاقي إن اسمها فوق شخصها المرسوم على لوحة تقديم القرابين. يبقى النص من تاني: برد خروج تي حنكت قابد ني إماخو من محات ني إماخت إي. يبقى قرابين ابتهال من الخبز والبيرة ولحم التيران والطيور للمبجل من محات والمبجلة إي. يبقى كده احنا لغاية دلوقتي عرفنا اسم صاحب المقبرة من محات واسم أمه إي. هنيجي بعد كده هنلاقي فيه نص تاني اتجاهه بيشاور على الأب. بيقول إماخو إنيف نت. يبقى المبجل إنيف نت دوت هو أبوه. بعد كده في نص تاني برضو يبتدي من اليسار لليمين بيشاور على الأخت. بيقول إماخت سنتف حبتي. يبقى عندي إماخت سنت اف حبتي. إماخت المبجلة، سنت اف أخته، حبتي. ولا حبتي في عندي العلامة الثلاثية. حبت هي اللي بنشوف فيها حرف الت، يبقى حبتي
هي ديت أخته. طبعا يعني معنى كده المصري القديم لما كان بيتكلم على المتوفي كان بيسميه المبجل، زي ما احنا كنا يعني بنقول المغفور له فلان وفلان، فنلاقي المغفور له من محات، المغفور له إيه، المغفور له نفنت، والمغفورة لها حبتي. فإذا المقبرة كانت بتضم الأربع أشخاص اللي موجودين. ديت طبعا لوحة من لوح موجودة لتقديم القرابين، موجودة في ممر الرواق بتاع الدولة الوسطى. وهنلاقي إن في دولاب إزاز بيحوي حوالي 9 لوحات لتقدمة القرابين. قدمنا ليكم منها واحدة، ونشوف الباقي في حلقات قادمة إن شاء الله. ونشوفكم على خير في حلقات زيارة إلى المتحف المصري. إلى اللقاء.